معلش انا اسف. ايمن ومين؟ اول و اللي هي ايه بقى اقول ايه؟ لا ده السؤال بيتسال لي بعض بتوه اعرف كلامي اهم. بلاش السؤال ده، دي مش نهاية الدنيا. ممكن السؤال تاني؟ معلش انا اكلت فانتخت بقى. مالكش حق، مالكش حق تلوم عليا. زمان عشان تكتشف صوت كويس بتتعب جدا، دلوقتي احنا اللي بنستناه. بس